درنا هذا ال live باش ندويو على الخسارة و how to stop being reactive، كيفاش ما نبقاوش نكونوا réactifs émotionnellement لاي حاجة خارجيه، سواء خسارة في الماتش، سواء خسارة في كما قال رشيد في علاقة ولا في عمل ولا اي حاجه. الخسارة هذا هو الموضوع. بيلانتي، تهديد بالانسحاب العدو، استقبال هدف، الاصابه، التغيرات النفسيه. كان تلاعب نفسي تما، كانت واحد la manipulation. كيحتقرونا؟ لا، ماشي كيحتقرونا، كانت واحد la manipulation راه باينه، واللي استهدفوه هو نقطة الضعف ديال l'équipe marocaine، ولكن هو اضعف واحد لان vraiment طاح في la manipulation راه باينه. bon، السيكولوجيه ديال كره القدم، وعلاش حنايا كنحطوا فيها هاد الكمية ديال الطاقة وديال l'énergie émotionnelle؟ كيفاش، شنو كيوقع؟ كنربطوا بالقيمة النفسية ديالنا في واحد اللعبه، فصافي هي كتهزنا ولا ال moral هبط مع الخساره، لاننا قلنا الا ربحنا فاحنا شي حاجه، الا ما ربحناش فاحنا والو. عندنا حنايا المغاربة هذه القضية ديال black or white thinking. هبط لنا المعنويات في نظري، حيت اخر امالنا ربطناه، voilà، اخر امال ربطنا الكره، وحتى هي بينه وبين الانتصار. لحظة تحول الشعور، لحظة من الفرح للحزن، الصدمه، عدم التقبل. راه ولكن انا الهدف ديالي من ال live هو انه كيفاش ما يكون عندنا واحد شوية ديال نبقاو grounded، واخا هادشي طرا نبقاو grounded، detached شي شويه، باش لا الخسارة تاثر فينا ولا الربح ياثر فينا. هكاك ما كنبقاوش استهداف ديال التلاعب. واش نفس التقنية اللي كيديروها بعض البنات مع الدراري في العلاقات وكتخليه يتخربق؟ لا، ماشي تيديروها البنات، الدري كيربطها. انا نقول لك، الدري en général كيشوف البنت واش نقدر نربط بها، تيشوفها بحال حتى هي اللعبة ديال كره القدم، واش غادي تربحني ولا لا، واش غادي نقدر نربط بها القيمة النفسية ديالي امام الناس وامام نفسي ولا لا. وهكا هذه هي المشكلة توقع الدراري، كتطلعوا ولا تهبطوا على حسب هي هذه باش كيكون عندها هي عليها سلطه، لان هي اي حركة دارتها فهو رابط، déjà رابط القيمة الذاتية ديالو كيفاش كيشوفوه الناس بها، لان ما عندوش هو ما خداش داك ال center ديال grounding. دابا هذه النقطة اللي بغيت نديرها، داك ال center ديال ال grounding ديالنا حنايا هو اللي خصو يكون رابطين فيه القيمة الذاتية وكيفاش كنشوفوا راسنا. اي حاجة ربطتي فيها خارجه عليك فكتولي نتايا ساهل يتلعب بك ال environment، سواء كره القدم ولا بنت. ولكن راه نفس ال concept، راك ذكي يا رشيد. الفلسفة الرواقيه، ما نخليوش اي حدث خارجي ياثر علينا داخليا او شعوريا. هذه it's easier said than done، صعيبه. كيكون اولا خاص كيف ما قلت يكون نربيو فينا واحد الحس ديال ال grounding، هذا كيجي غير بال practice كل نهار. الصلاة كتعلمنا هذه التربية هذه، شي تخشع، تيقول لك تخشع في الصلاة ولا ما نقبولهاش، داك التخشع هو ال grounding. كاينه في la méditation، كاينين بزاف ديال ال practices، ال breathing. ملي كيتربى هذا عاد ديك الساعة نقدروا ندويو على ما نخليوش اي حدث خارجي ياثر علينا. راه ما يمكنش ما تخليهش بالذهن، خصك تخليه بواحد الثبات روحي، نقولها واحد الثبات روحي، واحد الثبات ديال كنخرجوا من التفكير وكنوليو في to be، فهمت؟ to be. ما عرفتش واش كتفهموني شنو تنقول، واش انا واضحه؟ صحيح، شكرا لك، شرحتي لنا نقطة من زاوية اخرى. ها كنامن بان والله العظيم ان المغرب ما واعيش بالقدرة ديالو en comparaison les peuples الاخرين. حنايا الوعي ديالنا علا في هاد السنين الاخيره، علا كشعب، وحنا حاسين بهادشي بلا ما نعبروا عليه، ولكن مازال كنديروا اغلاط، وهادشي علاش انا جيت ندوي على هذا الموضوع. انت واضحة تبارك الله عليك المغربيه. علمينا بعض اساليب التلاعب النفسي من باب التنوير. نقدر نقول لك اسلوب ديال كيفاش ما تخليش راسك يتلعبوا بك نفسيا، هذه اللي نقدر نعطيك. باش نعطيك نقدر ننورك، نقول لك كاينين هاد الانواع ديال التلاعب النفسي، اما باش انني نعلمك انت تلاعب نفسيا بالاخر لا. والتلاعب راه فيه دابا داك التلاعب اللي بان في تما، ملي خرجوا بغاو داروا راسهم زعما صافي خرجوا من الماتش، كانت هذاك كان تلاعب نفسي للتحكم في زعما خليونا نربحوا بزاف، زعما حنا مامنين انكم نتوما غاشين وحنا غنمشيو. non، ما كانوش هما غادي يمشيو. هذاك تلاعب نفسي باش ترد عليه هو انك تبقى grounded، ما تسيقش، خليك centré، خليك présent، ما تمشيش وراه، خليه يدبر راسو. ديك الساعة هو الا كان vraiment مشى راه غيمشي ما غيرجعش، ولكن الا كان كيتلعب راه غيرجع. تسنى عليه غير شي شوية يحس ما تيقونيش وغيرجع. حنا خسرنا حيت تيقناهم غيمشيو، هما ما كانوش غيمشيو. هذاك تلاعب نفسي، هبطوا به المعنويات، حنايا حاسين بكم نتوما غاشين وهادشي مغشوش. لا لا، هذاك هو التلاعب النفسي اللي كانوا داروا وهبطوا به. العبرة المستفادة من هذا الماتش هي انك شحال ما كنتي انسان مزيان وعطيتي اكثر وكثر، نهار غتغلط ربما عن غير قصد غادي كلشي يولي ضدك، ولا نقدروا نقولوا الاغلبيه. وهذا الشيء بالضبط اللي وقع للمدرب ولاعب ابراهيم. لا، ابراهيم ما نكذبش عليك، انا ما متيق، انا ابراهيم ما تيقاش فيه، ولكن المدرب كيف ما قلتي هادشي اللي قلتي مطابق عليه، ولكن ابراهيم لا، هذاك لا، هذاك c'est sûr. كان شي حاجة qui va pas، شي حاجة qui n'est pas claire، لان les réactions من بعد ما هذيك كانت mal placées. حتى la réaction ديالو انه il évite يشوف في عينين هذيك، c'est-à-dire il cache شي حاجه، وما كانش باين عليه اثر ديال الندم الحقيقي. كان كيمثل الندم الحقيقي، ولكن لا. وانا ملي عرفت ان ما عرفتش، ولكن je pense هذا عنده شي يمكن عقده الاب ولا انا هادشي علاش دار ديك الحركه، je sais pas، ولكن الا عنده un mécanisme لداخل اللي خلاه ياخذ داك القرار. In life you have when to fight and when you walk away. وهادشي اللي malheureusement ما كنعرفوش ليه. هو الجواب كيجيك دائما من السكوت الذهني. هذا الجواب بالضبط ما يمكنش توصل ليه logiquement. خاصك كيف ما قلت تربي ديك la pratique ديال grounding، كيف ما كانت ال grounding ديالك، your favorite method of grounding، breath work. كاين اللي تمشي يضرب دويره تيرجع انسان واحد اخر، تيرجع grounded، داك ال calm، inner calm. كل واحد وعنده واحد la méthode préférée. كاين اللي تيصلي بتخشع تيوصل ليها، كل واحد، كاين اللي كيتصنت الموسيقى بتخشع تيوصل ليها، ولكن التخشع هي النقطه التخشع. كاين اللي تي méditer بتخشع، كاين اللي تيدير تيغسل غير الماعن بتخشع تيوصل لديك. كتكون عنده واحد الحاجة favorite كيديرها كيربيها، ولكن هذه خصها la pratique كل نهار، كل نهار، كل نهار. كل ما كبرتي ديك، كل ما زادت ديك la pratique، كتزاد ديك القدرة ديالك باش انك توقف. بحال محمد كيوقف، تيشوف، عاد تيفكر، عاد كي réagir. كاين واحد المدة كبيرة باش تعرف كيف ما قلتي when to walk away and when to fight. ما تمشيش لا بالاندفاعيه. les émotions كيكذبوا، الافكار شي مرات تيغلطونا، la logique عندها حد. تيولي تندخلوا تمشيو من التفكير، كنوليو دابا في l'art d'être présent. عبار دابا في عوض ما نجي نقول لك دير ABC في هذا الموقف، كنديرها في قصه، لان vraiment هذيك la méthode ديال النصائح ما كتعجبنيش. هذيك la méthode ديال النصائح، تنجي انا تنقول لك انا عارف احسن منك واسمع لهضرتي. لا، انا ما عارفاش احسن منك، تقدر انت تكون عارف احسن مني، واخا نكون psychologue، واخا نكون. لا، كنجي تنعاود لك واحد القصة ياك، وكنخليها هكاك، وانت الا خديتي منها، شفتي منها شي عبره، شفتي منها شي حاجه، راه صافي، راه وصلت ال message، راه ساعدتك. الا ما شفتيهاش صافي. اما باش ننصحك شي حاجة تقدر تغلطك، وبزاف ديال les psychologues تيطيحوا في هذا الموقف هذا، تيمشيو بصفة انا عارف احسن منك، انت فيك المشكل، انت there's something wrong with you and I'm here to fix it. لا، هاد l'attitude كاملة غلطه. ما تعرفي هذاك المريض اللي جا عندك هو احسن منك وعا عليك وانت غير فهمتي. وهنايا في الانستغرام كندير ال teasers. teasers، شنو هما ال teasers؟ دابا déjà عندي واحد le thème central كندوي عليه. le thème central مثلا l'identité ياك، غادي نبني عليها واحد القصه، صافي. هذيك غادي تكون طويله، غتمشي اليوتيوب، الناس اللي تيبغيو يتصنتوا ياك. قبل ما نشرها كندير teaser، كنطرح اسئلة باش انك انت تقول انا ça m'intéresse هذا السؤال، عندي واحد l'intérêt نتصنت القصة اللي غتوصل لي هاد الافكار هادي ولا هاد الاجوبة على هاد الاسئلة ولا هاد les perspectives. ومن بعد كيكون نحكي donc afterthought. ال afterthought الخاتمه، كندير واحد الملخص كنشرو حتى هو هنايا، كلها food for thought، food for soul، food for هذا. وانا اعوذ بالله، قلت انا ال target ديالي هو واحد الانسان اللي معذب في حياته، ما قاد يدوي مع حتى شي واحد، وتيدخل الانستغرام وتيدير هكا. ولا كان واحد قدرت نساعدو بحال هكا صافي. اسمحوا لي نشرب. على السلامه، فين قريتيها؟ شنو هي على السلامة فين قريتيها؟ ملي كنت كنقول خيرها لغيرها. واش نقصحوا قلبنا ولا الامور فيها اشياء يصعب استيعابها من طرف الجماهير؟ سؤال واعر، زوين زوين زوين. رشيد، والله شي انت عندك واحد tu es intelligent. سؤال زوين بزاف. واش نقصحوا قلبنا؟ فعوض ما تقصح قلبك، تحكم في انك ne pas réagir كيف ما كانت l'émotion ديالك، صافي. بحال دابا تيبقى فيك الواحد وانت تشوفو كيتلاعب بك، وقف، راه عندك واحد الاختيار to give in، واش تساس معاه ولا تبقى غير واقف، بقى حاضر ابتسم، ماشي ضروري تتفق معاه. donc من واحد الناحية نقصحوا قلبنا، ولكن بدون ديك la réactivité ديال ال anger. حيد ال anger، حيد negativity، وديك الساعه. الاشخاص الاندفاعيين كيفاش يضبطوا نفسهم اكثر؟ ب la méthode ديال grounding، كتجي غير بال practice اليومي لمدة طويله. هذه هي الحاجة الوحيده. ومن داك المنبع ديال كل نهار، واخا 10 دقائق، واخا 10 دقائق تحكى نص ساعه. Bon، الا كنتي ديني دير الصلاة ديالك بتخشع، الا كنتي روحي دير la méditation بتخشع، الا كنتي لا ديني لا روحي سير تمشى بتخشع ولا دير ال chores ديالك بتخشع. يعني شوف شنو كدير، طيبتي شي حاجه، شوف شنو، شوف، let go of everything and look at what you're doing in the present moment. هذا الشيء هي الحاجة الوحيدة اللي تقدر تضبط نفسك اكثر، ونبصم عليها، هذه الحاجة الوحيدة في حياتي. واش انت انسان تزاديتي، عشتي، كبرتي، نجي انا نلخصك نقول لك عندك dépression، انت dépressif، انا عارف احسن منك، اجي، ما هذا الاحتقار؟ لا.